ببيانه الكلام وأذهل بفصاحته الأنام وطرق بوعظه الأيام الذي أوتي بجوامع الكلم وينابع الحكم وعلى آله وأصحابه وأتباعه المستحقين برحمة الله للجنة والنعم. أيها الإخوة، إني أقدم إليكم تعريفا معجزا بالمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. من المعلوم لدى الجميع أن اللغة العربية كان لها وزن واعتبار قبل بزوغ الإسلام، وعندما طلع فجر الإسلام ازدادت حيوية وقداسة، نشاطا وقبولا، شيوعا وشمولا. ويعتقد المسلمون بحق أن لغتهم العربية جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تبارك وتعالى، ولغة لكتابه الكريم، ومعجزة لرسوله، ولسانا لدعوته. ثم هذبه النبي صلى الله عليه وسلم بحديثه، ونشرها الدين بانتشاره، وخلدها القرآن الكريم بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. ولا شك أن معرفة الدين تتوقف على تعلم اللغة العربية، ولا يخفى على أحد أن علم العربية من أجل العلوم منزلة، وأرفعها مكانا، وأطيبها نطقا، وألذها سماعا. فالحصول على هذه اللغة من الواجبات، فعلينا أن نعير عنايتنا الخاصة بهذه اللغة القرآنية. ونظرا إلى هذه الأهمية تم تأسيس هذا المعهد سنة 34 و400 وألف من الهجرة النبوية. وهذا المعهد يقدم الدورات التدريبية لتنال اللغة العربية تمام نصيبها. وهذه الدورات التدريبية تلعب دورا كبيرا في بث الشوق والرغبة في تعلم اللغة العربية في الطلاب على الوجه المطلوب، كتابة وخطابة، ونطقا وحوارا، تدبرا وفهما. وهي دورة نشيطة فعالة تدرب طلابها والدارسين فيها، وتصقل مؤهلاتهم الجامدة، وتثقف أبناءها ثقافة إسلامية عربية. ومن ميزات هذه الدورة أنها توفر جميع التسهيلات للمشاركين فيها، كما تمنح للمشاركين منحة ومكافأة. ومن أهم خصائصها أنها توجه الدعوة إلى المثقفين في اللغة العربية الكريمة والمشتغلين بها لتقديم محاضراتهم القيمة وآراءهم السديدة في ضوء خبراتهم الطويلة ودراساتهم الأدبية واللغوية. ولهذا المعهد مشاريع، ومن أهمها إنشاء بناء جديد خاص للمعهد الإسلامي العربي. الثاني إعداد مقررات دراسية ما تنشئ القدرات في النشء الجديد. والثالث إقامة الدورات التدريبية الشهرية والسنوية على مستوى واسع. والرابع إقامة مكتبة زاخرة بالكتب الإسلامية العربية والأدبية. وهذه المشاريع كلها تحتاج إلى مساعدة أهل الخير بالأريحية ورحب الصدر، فالمرجو منكم أن تتوجهوا إلى هذه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.